إيه اكتبوا أعذب القفان. إيه اكتبوا أعذب القفان، يستاهلوا المدح إخواني، مرجحين كفة الميزان، يفخر بهم قاصي وداني، يفخر بهم قاصي وداني. إخواني أهل الوفا والشان، بدأوا تركي العنوان، محمد وهو قرة أعياني، معرب الأب والجدان، رجاله بلف رجالي، الحصري والمميز يا تاج راسي يبور إفاتك افتخر بين الرجالي، يا أحمد جاسم يا كحيلان، يا طيب الصدق والفالي، ضمايلك ما تبي برهان، رصيد مالي وأمالي، رصيد مالي وأمالي، يا محزم الكتف يا النيشان، يا عبد الله قاسم الهندي، وقت الشدايد تهل وتبان، ومحزم العز ملياني، ومحزم العب الوافي والضافي والعنوان، هذا أبو تركي لهاني، عوايده تشبه الأمزان، وسيف قاطع بميداني، وسيف قاطع بميداني، يا عبد الله الطيب الإنسان، في ارتفاع راسي الغالي، عد عينك الواحد المنان، يحميك من كل شيطاني، يحميك من كل شيطاني. إخواني وافينا الأيماني، وقت الملاقاة ترى شجعان، على الشهامة حريصيني، على الشهامة حريصيني. إخوان من ماضي ومن آن، عزوتي وأهلي وناسي، نسل الجدود قرة الأعيان، وشوش لا قلت إخواني.